عليكم الاخوان، لاباس بخير. اليوم ان شاء الله نخدمو هاد كي يتشارج. كما تشوفوا عندنا هنا في اللوجيغرام عندنا الموتور الاول ديماراج اطوال تريونغل، الموتور الثاني ديماراج ديريكت، الموتور الثالث ديماراج ديريكت. اون فوا نضغطو على المارش يديمارينا الموتور الاول، يدوز واحد لو طون يديمارينا الموتور الثالث. من بعد ما نضغطو على فان كوس 1 يديماري لينا الموتور الثاني ديماراج ديريكت. اون فوا نضغطو على فان كوس سي 2 يحبس لينا على الموتور الاول ديماراج اطوال تريونغل والموتور الثاني ديماراج ديريكت. من بعد فاش نضغطو على لاغي يبقى خدام الموتور واحد لو طون اللي يسكت. غنديرو شيمات كوموند كيما تشوفو. نديرو الفاز رولي تيرميك تاع الموتور الاول، رولي تيرميك تاع الموتور الثاني، رولي تيرميك تاع الموتور الثالث، اري ديرجونس، لاغي، عاد باش يجي المارش. رولي تيرميك تاع الموتور الاول، رولي تيرميك تاع الموتور الثاني، رولي تيرميك تاع الموتور الثالث، F1 F2 F3. هنا اري ديرجونس، لاغي، عندنا المارش. اي فوا تنضغطو على المارش خاصو يديماري لينا الموتور الاول ديماراج اطوال تريونغل. نجيو هنا ندير واحد الكونتاكتور من الداخل. هاد نسميوه KM1 تاع الموتور الاول. نديرو ليه المانتيان تاعو. KM1 13 14. نديرو اون باراليل مع هاد الكونتاكتور واحد الكونتاكتور ندير فوقو رولي طومبوريزي اوندولاي، هو اللي يحسب لينا هاد لوطون باش يديمارينا الموتور الثالث ديماراج ديريكت. نسميوه KA هاد فوق واحد رولي طومبوريزي اوندولاي. ياك ديمارينا الموتور الاول ديماراج اطوال تريونغل. نجيو نديرو ديماراج اطوال تريونغل. اون فوا يتيكسيتا هذا يتسد المانتيان، هذا تاع لا لين، هذا كونتاكتور تاع لا لين تاع الموتور الاول. من بعد يديماري ديماراج اطوال تريونغل. شيما كوموند تاع ديماراج اطوال تريونغل معروفة. غادي طومبوريزي اوندولاي KM تريونغل اطوال فيروياج KM اطوال تريونغل.
واحد الكونتاكتور اللي يحسب لينا لو طون اللي يدوز لينا من اطوال تريونغل نسميوه KM. هذا KM اطوال نديرو فوق واحد غلو طومبوريزي A2 ولا ديرو انا ماشي مشكل بحال عاد هذا فيرمي KM تريونغل verrouillage KM triangle contacteur triangle KM triangle A1 A2. هذه هي الشيمات هذه ديماراج اطوال تريونغل. عندنا هنا اين فوا نضغطو على المارش اي ديمارينا الموتور الاول اي ديماري هذا ديماري اطوال تريونغل. اين فوا دوز واحد لو طون لا يحسبها هذا خاصو ديمارينا الموتور الثالث، ولكن اين فوا نضغطو على لاري خاصو يجلس الموتور الثالث واحد لو طون هذا باش يسكت. دونك غنجيبو من فوق لاري فوق المارش من 13 مورا لاري غنجيبو واحد الكونتاكت فيرمي تاع رولي طومبوريزي KA لي اين فوا يحسب لينا واحد لو طون باش يديماري الموتور الثالث يتسد هذا نسميوه KA1. نديرو ليه المانتيان تاعو 13 14 لا يكسيتينا واحد الكونتاكتور غنديرو فوقو واحد الكونتاكتور غنديرو فوقو واحد رولي طومبوريزي وفضول لاي لي اون فوا نضغطو على لاري هو اللي يحسب لينا ديك لو طون الثانية اللي كاينه هنا من بعد ما نضغطو على لاري. نسميوه KA1 مزيان KA1 ياك. اللي نديرو واحد الكونتاكت فيرمي تاع رولي طومبوريزي اون دولاي نجيبوه من فوق لاري رولي طومبوريزي اون دولاي KA هو اللي اكسيتي لينا الموتور الثالث نسميوه KM3. هذا الموتور الثالث اين فوا يحسب لينا داك واحد لو طون غدوز واحد لو طون تسد لينا هذا تيكسيت هذا اين فوا تيكسيت هذا تسد هذا اوتوماتيكمون هو يديماري لنا الموتور الثالث ياك. ولكن هنا قالك اين فوا يديماري الموتور الاول ديماراج اطوال تريونغل ياك. هو يديماري الموتور الاول ديماراج اطوال تريونغل، ولكن اين فوا اضغط على فان دكوس FC2 يقيس لينا فان دكوس 2 غيسكت لينا الموتور ديماراج اطوال تريونغل. دونك غنديرو هنا واحد كونتاكت فيرمي تاع
fin de course F2 FC2 اللي تضغط عليه يحبس علينا الانستالاسيون على ديماراج ايطوال تريونغل. هاد ديماراج ايطوال تريونغل اون فوا يتيكسيتا هذا غيشد المانتيان تاعو، يشد المانتيان يديماري لينا هذا تاع لا لين، يديماري لينا ديماراج ايطوال تريونغل، ايطوال تريونغل تاع لا لين مع ايطوال تدوز واحد لو طون تيقلب التريونغل ياك. من بعد ما دوز من بعد فاش يتيكسيتا هذا وهذا يبقاو خدامين، هذا يحسب لينا واحد لو طون لي هي هادي، يحسب لينا واحد لو طون باش يتيكسيتا هذا، باش يتسد لينا هاد الكونتاكت كا ان. اون فوا يتيكسيتا هاد الكونتاكتور تشد المانتيان تاعو يبقى مإكسيتي، يبقى مإكسيتي. اون فوا يتيكسيتا هذا يسد الكونتاكت تاعو لي طومبوريزي يفضل لاي يسد يديمارينا الموتور تالت. ولكن فاش نضغطو على فان كوس اف سي ان خاصو الموتور تاني يديماري ديماراج ديريكت. دونك نجيو هنا نيت ناخدو من هنا، ناخدو من هنا فان كوس اف سي ان، اف سي ان لا يديماري لنا الموتور تاني. ندير كونتاكت هنا نسميوه كا ام دو ا ان ا دو، نديرو ليه المانتيان تاعو ا ان ا دو. تلطاش ربعطاش تلطاش ربعطاش. كيما وهكذا تتكون الشيمة تاعنا كاملة. اون فوا نضغطو على المارش، اون فوا نضغطو على المارش تيكسيتا لينا الكونتاكتور كا ام ان تاع لا لين، تيكسيتا معاه ديماراج ايطوال، من بعد يدوز واحد لو طون يدوز تريونغل. هاد الكونتاكتور هذا يحسب لينا واحد لو طون باش يديماري لينا الموتور التالت. اون فوا دوز هاديك لو طون يتسد لينا هاد الكونتاكتور تيكسيتا لينا كا ا ياك. اون فوا يتيكسيتا تسد هاد الكونتاكت تاع رولي طومبوريزي كا ا يديماري لنا الموتور التالت. اون فوا نضغطو على فان كوس ان، اون فوا نضغطو على فان كوس ان يديماري لينا الموتور التاني، الموتور التاني. هنا تريونغل، هنا ايطوال، هنا لو طون ان يديماري لنا الموتور التاني. اون فوا نضغطو على فان كوس التاني يسكت لينا على الانستالاسيون تاع هادي كاملة ديماراج ايطوال طريون. اون فوا نضغطو على فان كوس التاني يسكت لينا هذا يقطع على الانستالاسيون تاع كا ام ان، يتحل المانتيان تاعو، يقطع لينا على الانستالاسيون كاملة اللي كاينة هنا تاع الموتور الاول والثاني ياك. ولكن الموتور الثالث يبقى مديماري، يبقى مديماري، يبقى مديماري. اون فوا نضغطو على لاري، اون فوا نضغطو على لاري يبدا يحسب لينا هاد رولي طومبوريزي افضل لاي واحد لو طون باش يقطع لينا على الانستالاسيون تاع الموتور التالت. صافي هادشي اللي كاين، وانا نعاود لكم الشيما، نعاود نشرح لكم
كيما تتشوفو عندنا هنايا في اللوجيغرام عندنا الموتور الاول ديماراج ايطوال تريونغل، الموتور الثاني ديماراج ديريكت، الموتور الثالث ديماراج ديريكت. اون فوا نضغطو على المارش غيديمارينا الموتور الاول ديماراج ايطوال تريونغل. ابخي سيغتان طون غيديمارينا الموتور الثالث ديماراج ديريكت. اون فوا نضغطو على فان كروس الاول غيديمارينا الموتور الثاني ديماراج ديريكت، الموتور الثالث يبقى مديماري. اون فوا نضغطو على فان كروس الثاني غيقطع لينا على لانستالاسيون تاع الموتور الاول و الثاني، ولكن الموتور الثالث باقي خدام. اون فوا نضغطو على لاغي غيجلس لينا الموتور الثالث ديماراج ديريكت واحد لو طون دو، من بعد يسكت راسو. كما تتشوفو عندنا هنا في شيما د كوموند غادي تيرميك الموتور الاول الثاني الثالث. اون فوا نضغطو على المارش غيتيكسيتا لينا كا ام ان هو ايطوال. اون فوا يدوز واحد لو طون غيدوز لينا التريونغل، يقلب لينا من ليطوال التريونغل ياك. هاد لو كونتاكتور كا ان غيحسب لينا واحد لو طون من بعد الديماراج تاع الموتور الاول لي غيسد لينا الكونتاكت كا ا لي غنجيبوه فوق من 13 مورا لاغي ياك. غيسد لينا هادا اون فوا دوز واحد لو طون يسد لينا هادا، غتشد المانتيان تاعو غيتيكسيتا لينا كا درنا فوقو واحد غولي طومبوريزي افضل لاي لي يحسب لينا لو طون من بعد ما نضغطو على لاغي لي يبقى الموتور الثالث مديماري. ولكن اون فوا غيتيكسيتا يسد لينا على الكونتاكتور لي الكونتاكت فيرمي تاع كا تاع غولي طومبوريزي افضل لاي لي يديماري لينا الموتور الثالث. من بعد فاش نضغطو على فان دو كورس ان خاصو يديماري لينا الموتور الثاني. نضغطو على فان دو كورس دايز عليه لاليمونطاسيون. اون فوا نضغط على فان دو كورس ان غيتيكسيتا كا ام دو غيبقى مديماري الموتور الثاني. اون فوا نضغطو على فان دو كورس دو هو فان دو كورس دو اون فوا نضغطو عليه غيديتيكسيتا كا ام ان غيتحل المانتيان غيقطع لينا على لانستالاسيون كاملة تاع الموتور الاول و الثاني ياك. ولكن الموتور الثالث باقي مديمار. تنضغطو على لاغي اللي غيبقى يحسب لينا هاد الغولي طومبوريزي اون دولاي لي ديجا دايزة لي لاليمونطاسيون فوق لاغي دايزة لاليمونطاسيون ديجا هو خدام ديجا مسدود هادا. ولكن هداك لو طون لي يحسب لينا باش يحل لينا هاد الكونتاكت كا اون فوا يدوز هداك لو طون غيحل لينا كا غيسكت لينا الموتور الثالث. صافي هادشي لي كاين. نتمنى تكونوا فهمتوا. شكرا.